السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في هذا الفيديو غنهضروا على لو ميني كونتكستيال وعلى لا نافيغاسيون 3 دي. اذا نبداو بلا نافيغاسيون 3 دي. الفوق هنا عندنا واحد لو كيب، هذا سميتو لو فيو كيب. هذا لو فيو كيب هو اللي كيتحكم ليا في لي فيو ديالي. مثلا هنا عندي الافون، دونك الا كليكيت عليه عندي الافون. الا كليكيت هنا عندي واحد لي فلاش يمكن ليا نبدل لافي كيف ما بغيت. مثلا هنا عندي لافي دو غوش، هنا عندي لافي داغيير، وهنا ارجع لا دغوات ومن بعد غنرجع لافون. عندي الدوسي ولا لو هو، وعندي لتحت لو با. دونك يمكن ليا نرجع لافون. عندي هنا واحد جوج ديال لي فلاش يمكن ليا ندير بهم لي روتاسيون كيف ما بغيت. من بعد عندي هاد لي كوا يمكن ليا نكليكي عليهم باش ندير دي في اون 3 دي. باش نرجع لافي ديالي كنكليكي على افون، كنرجع لافي انيسيال ديالي. باش نزومي على ان بوين ولا على ان اوبجي كنمشي فوق منه، مثلا هنا الفيطاج، وكنزومي فوق منه بلا غولات ديال لا سوري. دونك كندور لا غولات ديال لا سوري. باش ندير ان ديبلاسمون ديال لا فونيتر كنكليكي على لا غولات ديال لا سوري، كتبان ليا واحد لا مان. دونك من تما يمكن ليا ندير لا ترانسلاسيون. دونك كيما لاحظتوا يمكن ليا ندير لا ترانسلاسيون. باش ندير لا روتاسيون 3 دي عندي جوج لي ميثود. لا ميثود الاولى هي انني كنضغط على شيفت في الكلافي وكنكليكي كليك دغوا بلا السوري، كيطلع لي هذا لو سامبول يمكن ليا ندير به لا روتاسيون. لاكس دو روتاسيون هو فين كليكيت. باش نرجع عاوتاني غنقول لي افون. عندي لو موني كونتكستويال، الا كليكيت في اي بلاصه هنا بلا دغوات عندي كيطلع لي هذا لو موني. هذا لو موني فيه انيلي، سيليكسيون بريسيدونت، روتاسيون 3 دي، عندي زوم. طبيعة الحال هاد روتاسيون 3 دي هي لا ميثود الثانيه اللي كنت قلت لكم قبيله. دونك ها هو كنلاحظوا غير هي هاد المره ما كنديرش شيفت في الكلافي وما كنكليكيش كليك دغوا، كندير سولمون ان كليك غوش عادي وكيدور ليا ليليمون ديالي. دونك نرجعوا كما القاعده الافون. نرجعوا للميني كونتكستيال. عندي البانوراميك وعندي روديسيني، عندي الزوم انيسيال لا بغيت نرجع لا زوم ديالي، وعندي المود داكروشاج دي بوينتور، عندي لي زاتريبي لا بغيت نطلع لي زاتريبي، عندي لي طابلو، وعندي الكابتشر ديكرون لا بغيت ندير الكابتشر ديكرون ليسباس دو طرافاي ديالي. من بعد عندي البروبريتي دو لوبجي، يعني الا كان عندي ان اوبجي سيليكسيوني ودرت كليك دروا بروبريتي دو لوبجي غيطلعوا لي لي بروبريتي دو لوبجي ديالي. هذه لا بار نيميرو 2. يمكن ليا نفيرمي بطبيعه الحال، يمكن ليا نبيرسوناليزي هاد لو موني كونتكستويال. كنمشي لاوتي personnaliser menu contextuel. كيطلع ليا هاد الفينيتر ديال ليديسيون دو موني كونتكستويال يوتيليزاتور. بطبيعه الحال هنا عندي لو موني برينسيبال اللي هو هذا اللي عندي الفوق. كاع داكشي اللي كاين في الموني هنا كيبان ليا هنا. بغيت نكري ان موني كونتكستويال ديالي، دونك كنجي لهنا كنقول لي اجوتي ان سو موني، كيزيد ليا هو ان سو موني. كنكليكي على هاد البليس وكنكليكي على موني فيد. كنجي كنعزل هنا اشنو بغيت، مثلا نوفو بروجي ونقول ليه اجوتي. غنجي اوفرير ان بروجي ونقول ليه اجوتي، ولكن تنكليكي على هاد نوفو بروجي باش يتزاد ليا في لو سو موني وما يتزادش ليا في لو موني برينسيبال، يعني في لو موني كونتكستويال برينسيبال. ونقول ليه اجوتي. بطبيعه الحال يمكن ليا نكليكي هنا وناجوتي ان اوتر سو موني اللي غير كينتمي لهاد لو سو موني. ونكليكي على هاد لو بليس، كليكي على موني فيد ونقول لي مثلا اونغيستري بروجي، ونقول لي اونغيستري سو. ويمكن لي عاوتاني نغونومي هاد لي سوموني ديالي. مثلا هاد لو سوموني اللي هدي لنا الفوق غادي نكليكي عليه مره ونعاود نكليكي عليه مره، ماشي دوبل كليك. غادي نكليكي عليه مره ونعاود نكليكي عليه مره اخرى من وراها، وغادي نغونوميه. مثلا غنسميه بلو نون ديالي. من بعد هنا غادي نكليكي على هاد لو سوموني اللي تحت منه مره ونعاود نكليكي مره اخرى، وغادي نبدلو مثلا ونقول ليه اونغيستري. غنكليكي نامبورتو وغنقول ليه فيرمي. فاش غندير لو موني كونتكستويال غيبان ليا لو موني كونتكستويال ديالي فيه لي موني اللي بغيت ولا لي زوبسيون اللي بغيت، وفيه اونغيستري اللي هي ان اوتر سو موني ممكن ليا ندخل ليه. دونك من هنا يمكن ليا ندير ان نوفو بروجي ونبدا
خدام. نتمنى يكون عجبكم هذا الفيديو، والى اللقاء حتى الفيديو الجاي ان شاء الله.